مرحبا حبايبي الحلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جايب لكم فلوق جديد او فيديو جديد من سلسله الفلوقات اللي ان شاء الله حسوي لكم اياها، وهذا راح يكون اول فلوق لنا. طبعا انا قاعد ابحث عن اماكن وقلت حتى اروح ازورها واسوي بها فلوقات. صراحه اول مكان هذا جذبني كلش، يعني ايش قد ما احكي لكم راح اظلم المكان، فراح اسوي لكم كل التفاصيل اللي موجوده في هذا المكان، وبالاخير راح اعطيكم العنوان اللي قاعدين باربيل اللي قريبين على هذا المكان، يعني يقدروا يزورونه. اكو ناس ما تعرف انا ايش قد صار لي هنا باربيل، اول مره اقف في هذا المكان. ليش؟ لازم واحد يطلع يستكشف يشوف حتى يندل الاماكن. انا جيت المكان بس ما مجهز شنو اصور، كنت له ولا ببالي شيء. قلت خلاص اوصل هناك افتح كاميرتي واشوفكم مكان ونسولف واشوفكم الاجواء ونخلص الفيديو. يعني ما راح اجيب شيء متصنع للفيديو، نخلي الفيديو على طبيعته. يعني فاي كلمه تشوفوها شيء تطلع مني فعادي غلسوا عليها كانه ما سمعتوها. شوفوا لي هالمنظر وهالجمال، كل شيء هذا وبسيط، بس الحقيقه الحياه مو هيك دائما. ترى مرات نركض وراء اشياء ونفكر اذا وصلنا نرتاح، بس من نوصل نكتشف ان التعب بعده ويانا. فخليها ببالك دائما الحياه مو هدف واحد توصل له. انا بنظري الحياه هي رحله، وكل يوم يمر عليك هو درس لك، كل تعب يمر عليك بمعنى. هذا البحر اللي تشوفونه مرات يكون هذا ومرات يهيج، بس بالنهايه راح يكمل طريقه. فانت همينه ايش قد ما تتعب، ايش قد ما تصير لك ظروف، لازم تستمر وما توقف. يمكن هسه انت ما تشوف النتيجه وما تحس بالفرق، بس صدقني كل خطوه تسويها راح اشوف نتيجتها بعدين. شوفوا لي الجمال، شوفوا لي الطبيعه يا ربع، يعني ايش قد ما تحكي ما راح يخلص بهذا المكان ما شاء الله. يعني انا ايش قد ماشي وما ادري بنفسي، بحيث اوصل مكان الاكل والشوي. واو، يحتاج لتاكسي هم يعني. والله يا الربع امشي ما ادري نفسي يعني وين باعوا. بس شوفوا لي هنا، شوفوا لي وصلت بالوقت المناسب. طبعا لقيتهم شاوين كل شيء. راح اشوفكم هذا المنظر وياي. واو، كلش تعبت بالشواني والله. لقيت الاهل شاوين كل شيء ومخلصين. يعني شنو ابو الهيم على الحاضر، ما تعب شيء بحجه تصوير. طفرت لي هناك بس هناك كنت اني باع المنظر يا ربي مين مل. فالمهم حبايبي خلينا نكمل اكل وراح اكمل لكم الفيديو. طايجين بس لا تاكلون وياي. لا حبيبي طف الكاميرا. انا اعرف بيكم تحسون بالبروده اللي جاي تجي حاليا من هاي الجهه اللي واسط السبح. بس المشكله مو هنا، الجو ببروده والمي همين بارد. راح اخليكم السبح على الفلوقات الجايه، لان الفلوق الجاي راح اروح المكان يعني كلش حلو بعد، والمكان بيه شغلات يعني بعد راح تعجبكم اكثر. انا اكو احصنه ديجن، بس على حظي كل ما يوصلن قريبات ياخذوهن. فهسه واحد قدامي بس هم اخذوه ناس، يعني تسوي لكم تجربه انه شلون شغل هاي مال خيال. انا خيال وهي شي واجواء، بس شكل الحصان ما ادري ايش بيه، زي ماكو مطيشي. جرب علي عادي. تدري شنو الفرق بينك وبين الشخص الناجح؟ مو ظرف ولا حظ، الفرق انه هو ما يتوقف. انت تتعب هو هم يتعب، انت تمل هو هم يمل، بس الفرق انه انت تتوقف هو يستمر. صدقني الحياة مو سهلة، واذا تنتظرها تصير سهلة راح تبقى بمكانك. مو كل شيء راح يضبط وياك، راح تخسر، راح تتعب، راح تنكسر، بس كل مرة ترجع وتوقف هنا راح تصير شخص مختلف. شوف لهذا المنظر اللي وراي، مرت عليه امطار، مرت عليه عواصف، تعب، بس بالاخير منظره صار جميل. وانت همين تعبك دا يبنيك، لا تنتظر الوقت المناسب، ابدا من هسه. لو تبقى بنفس المكان لو تصير النسخه اللي تخوف الكل. طبعا جيت هنا الساعه 11 الصبح، حاليا الساعه 05، ودا تلاحظون كل ما الشمس تغيب كل ما المنظر دا يصير احلى. ويا ناس والله يحتاج تخييم هنا، أنا مو راجع البيت، بس المره راح ارجع، بس دا احاول ان شاء الله المره الجايه اسوي لكم تخييم كامل هنا، يعني اسوي لكم
يوم كامل اخيم بيه هنا بهذا السد. شوفوا هو بالحقيقه انه من جيت اني اكتشف المكان، اشوف المكان، بس الصراحه المكان يعني طلع اجمل من انه انا شفته بالفيديوهات. فموضوع التخييم كان ببالي، بس قلت اروح اجرب المكان اشوف شنو الاجواء، بس الاجواء ولا غلطه. فان شاء الله الفيديو الجاي راح اسوي لكم تخييم هنا لمده 24 ساعه هنا بهذا المكان. اذا عندكم افكار تحبون اسوي لكم اياها بهاي الاماكن هم كتبوا لها بالتعاليق، راح اخذ من التعاليق واصور عليها. اكو شغله مهمه اللي قاعدين باربيل او اللي ببغداد او باقي المحافظات اللي يدجون هذا المكان. اسم المكان سد كومسبان. المكان يبعد عن اربيل تقريبا نص ساعه او 40 دقيقه، كلش قريب وما يتيه. بايبي اللي يجي باقليم كردستان بالنسبه للطبيعه ايش قد ما نشرح ايش قد ما نقول قليله، يعني ما شاء الله الطبيعه تمشي والطبيعه ما تخلص. يعني وين ما تشوف وين ما تباور راح تشوف المناظر الحلوه، تشوف الجبال الحلوه، تشوف ما شاء الله السدود، يعني شيء احلى من شيء. اكو فد ملاحظه للي يحب يجي هنا، هنا كل شيء متوفر، عندك المي، عندك العصاير، عندك الشاي، حتى الفحم اذا تنساه هم متوفر هنا اعتقد يبيعونه. هاي شوفوا الاماكن، شوف هنا الفحم، المي، كل شيء متوفر. فمن تجي هنا ما تدوخ، يعني مو تقول نسيت هاي الشغله. بس اهم شيء مو تنسون اللحم والدجاج. سالفه اللحم والدجاج، شفت مقطع عائله راح نسافره، فرايحين ماخذين كل شيء ناسين اللحم والدجاج. يعني هي الطلعه كلها حالاتها بالشوي واللحم والدجاج. انت طالع سفره وناس اللحم والدجاج عندك رايح، يعني ما ادري. موضوع التخييم ايش قد ما عجبني بهذا المكان، لو بديت اروح اشتري خيمه وابقى هنا واخيم يوم كامل هنا. بس المشكله انا مو حاسب حساب انه اخيم مجرد استكشاف. فان شاء الله يومين او ثلاثه اجيكم هنا نخيم، وراها نروح المكان ثاني. هذا المكان الثاني يعني شو اقول لكم، ايش قد مو هذا حلو هذاك احلى منه. هذا المكان يبعد نص ساعه عن اربيل، هذاك المكان يبعد تقريبا حدود الساعتين الى 3 ساعات عن اربيل. شوف انا بين خيارين، يا اما اخيم هنا يا اما اروح ذاك المكان اللي يبعد عن اربيل بحدود 3 ساعات، لازم اروح اخيم هناك وابقى هناك 24 ساعه بيه، يا اما هنا. هذا المكان كونه قريب علي يعني يبعد نص ساعه الى 40 دقيقه عن اربيل، راح اعوفه، راح اخيم بذاك المكان. فايش تحبون، اخيم هنا لو خيم بذاك المكان؟ هم كتبوا لنا بالتعليق. هنا حبايبي وصلنا لنهايه الفيديو، احبكم هواي، شكرا لكم على المتابعه الحلوه، لا تنسون الاشتراك بالقناه وتعليق حلو. الى اللقاء.